السلام عليكم ورحمة الله. هذا الفيديو سامبا كوني، ربما الترجي التونسي باش تشري هذا اللاعب. وين نعمل الدائرة الحمراء هو اللاعب 23 سنة. اللقاء هذايا قبل الأخير، يعني عدى لقاء ممتاز، نشوفوه كي لعب تقريبا كأنه pivot أو deuxième pivot relayeur. نشوفوه القيمة الفنية نتاع هذا اللاعب، لاعب ممتاز جدا. نشاهدوا كيفاش يعني الكور مش قاعد يغلط، تحسه حربي combatif، يعني الكور اللي ياخذهم في ظهره ولا القدام ولا تحت الضغط. نشاهدوه اللي هو لاعب يعني كما نقولوا مونجيلا في ال terrain. هذايا نقعدوا في الفيديو هذا باش نشوفوا حاجات اخرى مهمة بالنسبة للفيديو هذايا باش تورينا بالنسبة نشوف سامبا كوني كيفاش يرجع بالتاكلوات يفك الكره et cetera. يعني لاعب مهم جدا، يعني بالنسبة ل l'Afrique وبالنسبة للبطولة التونسية هي تعتبر صفقة رابحه، يعني حتى الكره الهوائية، يعني joueur combatif عنده qualité كبيرة برشا، لاعب ممتاز. باش نشوفوه سامبا كوني في كثير من خاصة في المرحلة هذه في اللقاء هذايا، لانه كان على بنك الاحتياط رجع titulaire. نشوفوه التمريرات اللي منا ومنا، يعني لاعب عنده برشا حاجات ايجابية، لاعب مهم كي يلعب pivot، je dis bien كي يلعب pivot لاعب ممتاز. يعني باش نشوفوه من بعد كيفاش باش تبدل ال poste نتاعو، يعني باش ينقص المستوى نتاعو. هذاك علاش توظيف اللاعب مهم في كرة القدم. يعني اللاعب شوف يا اخي، يعني ياخو كرة يمين ويسار يبدل، لاعب مهاري، لاعب محترم، لاعب محترم جدا. يعني نشوفوه كيفاش يعني بصراحة يعني كما نقولوا بالنسبة للمستوى الإفريقي وبالنسبة لبرشا حاجات لاعب مهم. هذايا باش نشوفوه في المرحلة الأولى، حتى نوعية التسديدات من بعيد، يعني كي ياخو en phase de jeu، يعني كي خاصة يكون راكز على ساقيه، يعني ينجم يعمل عليه، لاعب فكاك مهاري. وقعدوا معايا باش نشوفوا من بعد في الفيديو هذايا الاخطاء اللي قام بها سامبا كوني، نشوفوه كيفاش ياخو الكور وكيفاش يحاول يقدم، يعني لاعب ممتاز في الوقت الحالي. هذا اخر لقاء او قبل. نبقى مع سامبا كوني، نشوفوه لهنا كي يبدا يلعب كانه 8، على خاطر الفريق هذا عنده زاد un autre pivot، كي يطلع يكون 8 demi offensif، نحسوا فما رزن، نحسوا فما ثقل، ونشوف اللاعب يعني كيفاش يتبدل المستوى نتاعو، ما عادش يكون اللاعب الحربي نشوفوه، خاصة كي تتبدل المناطق اللي مس فيها الكره. هذا عادي بطبيعة الحال، هذاك علاش لازم توظيف اللاعب يكون صحيح. يا كان باش تجيبوا sentinelle مرحبا، وهذا ما يقصد. نشوفوه الكره كيفاش ياخوها، نشوفوه كيفاش الاخطاء لهنا مرة اخرى، شو كيفاه يدخل تتنحاله tout de suite. ماهوش اللاعب السريع في القدام، هو لاعب قوي في البنية نتاعو، لا يعرف يلعب كره، لكن كي تقدم القدام يصبح لاعب يعني كما نقولوا زايد في الفريق هذا.